لما الدنيا بتتوهك وتخبط فيك، أول حاجة بتيجي على بالك إنك بتروح لحد كبير في السن تقعد جنبه وتحكيله وتسمع خبرته في الحياة، وبتاخد بنصيحته دي واللي في معظم الأحيان بتفيدك في حياتك وفي مستقبلك. طب تخيل لو النصيحة جايالك من جد ليك برضه، ولكن من أكتر من 4000 سنة، جمع لك كل نصايحه وخبرات حياته في 3 برديات وسابهم لك مرشد ليك في حياتك. النصايح دي كانت نصايح من الحكيم بتاع حتب، واللي هنتكلم عنها النهاردة. خليكم معانا. قبل أي حاجة وقبل ما تسمع النصايح المهمة دي، لازم تعرف مين اللي كتبها لك وليه فكر إنه يوثقها لآلاف السنين. اللي كتب الكلام ده كان العظيم بتاع حتب، وهو كان وزير للملك المصري جيتكا رع، وده واحد من ملوك الأسرة الخمسة. لكن بتاع حتب ما كانش مجرد وزير، ده كان كمان رئيس الوزراء وكان والي لمصر. على قد نجاحاته السياسية دي، كان كمان راجل ناجح اجتماعيا. كل شعب مصر كان بيحبه وبيقدسه، وكانوا بيسمعوا لتعاليمه بكل آذان صاغية، وكانوا بينفذوها كمان في كل نواحي حياتهم، وده لأنها كانت تعليم شاملة كل جوانب الحياة. ازاي تتعامل مع أهلك ومع زوجتك ومع جيرانك، ازاي تتعامل مع زملائك في الشغل ومع مديرينك ورؤسائك، وازاي كمان تمشي في الطريق وتراعي الفقراء والأغراب، وإمتى تتكلم وإمتى يكون الصمت هو الأهم. التعليم دي جمعها وسابها لنا في 3 برديات، واحدة منهم حاليا في مكتبة فرنسا الوطنية، و2 في المتحف البريطاني. لكن يا ترى ليه فكر في توثيق النصايح دي وتسجيلها؟ ده لأنه قعد مع نفسه في يوم من الأيام ولاحظ إن فعلا آثار الشيخوخة والتقدم في السن بدأوا يسيطروا عليه. خاف إن بعد وفاته النصايح والكنز الكبير اللي عنده ده يضيع معاه بمجرد وفاته، ففكر إنه ينقل خبرات حياته دي كلها على برديات تفضل محفوظة لابنه والأحفاده من بعده. وهنا طبعا راح واستأذن الملك جيتكا رع وقال له أنا عايز أعمل كذا كذا. هنا الملك فرح جدا وعجبته الفكرة، وقال إنه يبقى كنز وتراث للأجيال اللي جاية من بعده. دي كانت كلمات الملك لبتاع حتب، واللي شجعته وخلته حالا يبدأ يقعد ويكتب كل نصايحه وكل خبراته في الحياة. هنا هنلاقي في المقدمة اللي كتبها بتاع حتب نص كده بيقول فيه عن الأعراض اللي حس بيها واللي بسببها بدأ يخاف ويكتب حالا النصايح بتاعته. لقد حلت بي الشيخوخة وبدأ خرفها، وضجت الأعضاء بالألم، وأصبحت القوة هزالا، وأصبح الفم صامت، وغارت العينين وصمت الآذان، أضحى القلب كثير النسيان، وصارت الحركة مؤلمة، الطيب خبيث، وكل طعم قد ولى. تعالوا نبدأ ونشوف إيه هو الكنز اللي سايبه لنا من أكتر من 4000 سنة، وتحديدا 4397 سنة. يلا بينا نبدأ النصايح. تذهب المصائب بالثروة، ولكن الحكمة تبقى ولا تذهب. لا تكن متكبرا بمعرفتك، شاور الجاهل والعاقل، لأن نهاية العلم لا يمكن الوصول لها، والحكمة قد تكون في أي مكان، حتى بين النساء الجالسات أمام الطواحين. كن مجتهد وافعل أكثر مما هو مطلوب منك. إذ أردت أن تحرر نفسك من كل الشرور، احذر أن تشتهي ما يملكه غيرك، إنه مرض لا شفاء منه. الاستماع مفيد للابن الذي يصغى. إذا كنت رجلا ناجح، أسس بيت واتخذ لنفسك زوجة تكون هي سيدة قلبك، اشبع جوفها واستر ظهرها، واجعل قلبها فرحا ما دمت حيا، فالزوجة حقل مثمر. إذا وجدت رجلا مساويا لك يتحدث حديث السوء ويتجادل، فلا تسكت، واظهر له حكمتك وحسن أدبك، وهنا سيثني عليك الكل. لا تحتقر الفقير لأنه أقل منك، ولا تحرجه لتسر قلبك، وإذا بدا لك أن تطيع أهواء قلبك فتظلمه، اقهر أهواءك، لأن الظلم ليس من شيم الكرام. إذا كنت رئيسا على جماعة من الناس، فعاملهم معاملة حسنة، إن العدل عظيم، طريقه سوي مستقيم. لا تستحل حقوق الناس، فما كان الشر يوما بموصل مقترفه إلى شاطئ الأمان.
لا تنشر الرعب بين الناس، فهذا أمر يعاقب عليه الرب. فمن يمشي متكبرا يجازى بالحرمان من خبز فمه. إذا كنت مكلف بأداء رسالة فأدها كما أخذتها تماما من دون تحريف. إذا أصبحت غنيا من بعد فقر فلا تنسى ما كنت عليه ولا تفخر بثروتك، فأنت لست بأحسن حالا من رفاقك الفقراء. إذا كنت يوما بين جماعة من الناس فاجعل حب الناس هو هدفك ومنيتك، فيحسنوا ذكرك. كن صريح ولا تخفي من أعمالك شيئا. إذا كنت حاكما فكن عطوف، متأني عندما تصغى لشكوى مظلوم. لا تجعله يتردد في أن يقضي إليك ما في نفسه، وكن به رفيقا ولحاجته قاضيا ولظلمه رافعا. إذا أردت أن تكون موفور الكرامة في أي منزل تدخله لا تقترب من النساء. هدئ من طباعك وتجنب الشراهة، فلا تأخذ ما ليس لك. اشبع خدمك مما لديك ومما أفاء الرب عليك، فهذا من واجبك. لا تردد كلاما قيل لك في ساعة غضب ولا تستمع إليه، لأنه خرج من بدن أحمته ثورة الغضب. انظر إلى الأرض ولا تتكلم فيخجل من أمامك. حذاري من أن تقاطع أحدا وهو يتكلم. لا تسلب منازل المزارعين ولا تسرق صديق حتى لا يتهمك فينقبض قلبك. وما أحمق من الخصام بعد الصداقة. إذا كنت تتساءل عن أخلاق صديق فلا تسأل أقرانه عنه، بل اختلط أنت معه حتى تختبر أحواله بنفسك. عندما تجلس لمائدة فخذ مما يعطى لك ولا تنظر لما للآخرين. لا تثرثر مع جيرانك فالناس تحترم الصامت. من يرشدهم الإله لا يضلوا، ومن يبعد قاربهم فلن يستطيعوا العبور. اتبع قلبك طوال حياتك. الكلمة الحسنة مدفونة أعمق من الحجر الكريم، وهي موجودة بجانب الخدم العاملين في الطاحونة. ودي كانت نقطة من بحر تعليم بتاع حطب العظيم، واللي سابها لنا كنز لغاية النهاردة نمشي عليها. يا رب يكون الفيديو النهاردة عجبكم. استنونا في قصص تانية وفيديوهات تانية، وما تنسوش السبسكرايب. ودمتم بخير.